الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم هل أتاك حديث الغاشية حديث الغاشية يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني وجوه يومئذ ناعمة سعيها راضية جنة عالية لا تسمع فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة مرفوعة أبواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون كيف خلقت أفلا يس خلقت السماء كيف رفعت الجبال كيف نصبت
فتحت